السلام عليكم. السلام ورحمة الله اخويا توفيق. فين اخويا رفيق؟ صافي عليك اخويا. الله اخويا توفيق. كاين شي جديد اخويا ولا موجود والو؟ اخويا توفيق. بالنسبة للجديد اخويا توفيق، جبنا لكم اخويا واحد العطور خليجي اخويا توفيق، شي حاجة واعرة اخويا توفيق. عندنا بالنسبة ديال الرجال اخويا توفيق وبالنسبة للعيال عندنا اخويا هاد البارفان ديال الصياد اخويا الزين، واحد الريحة خطيرة. ما كاينش الريحة ديال الصياد. ديال الصياد اخويا، ما كاينش اللي ما كيعرفش هاد الريحة اخويا توفيق، ريحتها خطيرة وزونه. ما عندناش غير هادي اخويا توفيق، عندنا بزاف الموديلات. عندنا هاد الصياد، عندنا هاد امير العرب اخويا توفيق حتى هي زوينة صراحة، اللي بغى يتهلا في الكادوات داكشي. عندنا اخويا انا الملك اخويا توفيق حتى هي ما كاينش اللي ما أنا كيعرفش. الملك. انا الملك اخويا توفيق، ها هي ريحتها زوينة. خطيرة. ديك زوينة اخويا توفيق. زيدك اخويا توفيق عندنا هاد الشفق اخويا، ها هي شفق. شفق اخويا كتمشي رجال وعيالات هادي اخويا توفيق، ريحتها حلوة وزوينه حتى هي. رجال وعيالات. رجال وعيالات اخويا توفيق. ديك أخويا. عندنا تاج الملك اخويا توفيق، ها انا اخويا تاج سميت الاسماء شي حاجة الخيال العلمي اخويا توفيق، ها انا وريحتهم شي حاجة واعرة اخويا توفيق. عندنا هاد رائد اخويا توفيق، واحد الريحة. رائد. هادي هي نسطيه فيهم أخويا فرقعة. توفيق. شوف اخويا توفيق. لا، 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 ست، ست، ست. طلع لي اخويا على لومبالاج كي داير أخويا عليك توفيق. أخويا. ها انا اخويا شوف لا، لومبالاج ما كي داير. عليكش. وشوف اخويا توفيق الرويحه كي داير اخويا توفيق. ها انا اخويا توفيق عطيني اخويا ندير لك اخويا واحد الرشه. ها انا اخويا توفيق والشم ورد عليا اخويا توفيق. الريحة. ما عندناش غير هادو اخويا توفيق، عندنا بزاف د الاشكالات. لا، لا، تبارك الله عليك اخويا، الخير أنا موجود. زيد وريهم، زيد. اللي بغى شي حاجة السلعة موجودة تبارك الله. عندنا اخويا توفيق اعجازي سريع، عندنا حياتي اخويا توفيق، اعجازي، عندنا حياتي. مزاجي، الغواص مزاجي. للشباب فقط، عندي الدرهم، قمة، غاية، المهم سر الملكة، رجال وعيالات اخويا توفيق. المهم، اللي بغى شي راس العام يدوز مفرقع صافي. انا خويا توفيق، وعندنا خويا انا الابيض عاوتاني دي تي ام زوين اخويا توفيق. وبزاف ديال الناس اخويا توفيق ولاو كيقولوا لنا هاد اميره العرب هادي اخويا راه ال copie. بالنسبة للناس اخويا توفيق بغينا نوريهم ال copie اخويا راه ما كتكونش مطبوعة اخويا توفيق. انا خويا راه لا، هذا الطبعة. ال vrai، هذا الاصل. انا خويا الاصلية هي هادي اخويا الطبعة. اللي بغى ال copie اخويا توفيق نجيبوها له، ما عندناش مشكل. عندنا original اخويا توفيق، عندنا فيها هي وعندنا فيها البيضة ديال اخويا توفيق. هاي البيضة. هاي اخويا كاين بزاف ديال الناس البيضة يقول لك رجال وعيالات. البيضة كتمشي رجال وعيالات اخويا توفيق، الاغلبية كياخذوها الرجالة صراحة. وبالنسبة للعيالات كاين هاد الحمراء ديال اخويا توفيق. بغاوش واللي بغى شي خاطر حاجة اخويا توفيق راه الثمن الخيال العلمي. لا الثمن صراحة راه ندير لهم من اخويا توفيق شي دويره على المحل، واللي بغى شي حاجة مرحبا به والثمن مناسب. الثمن مناسب. في العطور عربية، فرنسية، أي بارفان بغيتوها. مرحبا. راه كاينة عند خويا رفيق وبأحسن ثمن.